يا وطنا مسلوب الدمعات، يا أرضا تحرث بعظامي في قلبي المثقوب أراهم حتى من ثقب رصاصتهم. الله. من قلبي المثقوب أراهم حتى من ثقب رصاصتهم غدروني في لحظة نصري. غني يا شلوي ألحانا لقنابل تحرث أطفالي، لأرامل تحرس أشجاري، لدموع وليد ما زالت قطرات الثدي تبلله. غني أو ابكي أو كابر، يا شعري ابكي أو كابر، أو ردد أشعار الشهداء وسدد هدفا في عيني، فأنا كالشجر بلا ثمر أمتص التربة بجذوري، أرشف من شعري طعم الموت وأبقى حرا وأفاخر. مليارا مليارا نحيا دون حياة أستاذ مصطفى. الله. يا مليارا دون هوية كفنت صغيري لم أبكي، وذرفت دمائي لم أشكو، فأنا لي وهج وقضية. فأنا لي وهج وقضية. يا قبلة أمتنا ديست بالقدم السمر العربية، أي. يا رمز الطهر ولا أطهار تصون لنا رمز قضية. سأمزق أستار الكلمات وأبصق في وجه عدوي بعضا من جرحي، وقواف تحمل عنوانا لمسافر. الله. تعرفني أيامي طفلا يحلم بحديقة ألعاب، تعرفني أيامي طفلا يحلم بحديقة ألعاب، قد شبت أيا دهري رفقا حدق في الثلج على رأسي، لكني ما زلت بريئا ما بعت مع القتل الحلم، مبتسم لا أشكو ألما. يا وطني قد ثقب شغافي برصاص القناص المأفون، يدخن سيجارا فرحا يمتشق سلاحا عربيا برصاص غربي الطعم. هل يكفي يا وطني لحمي؟ هل يكفي يا وطني عظمي؟ خذ مني ما شئت ولكن لا تسلبني يوما حلمي. خذ مني ما شئت ولكن لا تسلبني يوما حلمي. أشتاق لضمة أطفالي، أي. يعتصر فؤادي بالبلوى، تخنقني حمى التصريحات، وشعبي في المنفى المهجور يعانق أسلاك العودة، يزرع عند الحد الوردة، يبتسم أمام جلاوزة الظلام ولكن لا يجزع، فستكبر هاتيك الوردة وسيصدح من نور الأقصى مليون لسان ثوري يشتب أعرابا وأعاجم. لا يعرف قافية عذرا، لا ينطق بحروف معاجم، لا يعرف إلاك ويأبى إلاك أيا طفل المسجد، يا طفلا عملاقا يمضي بأزقة مسجدنا الأقصى ويحدق في وجه الغرباء، يقول بشفة مطبقة إن خرس العرب غدا أكبر وسيصدح غصني وطيوري وسيبلى دهركم الأغبر. وسأكبر وسيصدح غصني وسيبلى دهركم الأغبر. وسيصدح غصني وسيبلى دهركم الأغبار.